السلام عليكم. خبراء كتير ومدربين كتير بيقضوا ساعات في مكالمات بتبقى عبارة عن تعارف، ما بتوصلش لحاجة أو الأسوأ إن هي بتجيب عملاء في النهاية ما بيبقوش مناسبين. ودايما هنسمع النصائح المعتادة إن أنت تحسن نسبة الإغلاق، تظبط طريقة العرض. هي المشكلة إن أنت مش مقنع كفاية بالنسبة لهم، لأ هي المشكلة إن أنت بتوصل ناس غلط للمكالمة. يعني أنت مش بتعمل المكالمة بتاعتك كفلتر، أنت عاملها كقمع مبيعات، فهي نتيجة أساسية أو طبيعية إن أي عميل يتحرك يروح على المكالمة، ودي أكبر غلط، لأن المكالمة مش قمع تبع القمع المبيعات، لأ دي فلتر عشان يوصل لك الناس المناسبين. طيب، فين المشكلة هنا؟ المشكلة عندنا إن إحنا عندنا حاجة اسمها فخ نسبة الإغلاق، ممكن أنت تكون بتقفل مكالمات كتير، كتير جدًا، لدرجة إن أنت ممكن تقفل ل80 ل90% من المكالمات، بس في النهاية عُملا غير مناسبين، عندهم توقعات متضاربة مع اللي أنت بتقدمه، فبالتالي بيبقى عُملا مش مناسبين ليك، كل اللي هيقول لك أيوه هو ما كانش أنت المفروض تشتغل معاه، دول عُملا ما بيبقوش مناسبين عشان أنت ما عملتش موضوع الفلترة، فإحنا هنا وقعنا في فخ نسبة الإغلاق، إن إحنا أغلقنا ناس كتير بس في النهاية عملاء غير مناسبين، في مقابل إن أنت ممكن تعمل 50% إغلاق بس يكونوا مناسبين للخدمة بتاعتك وتوقعاتهم تكون متوافقة مع اللي أنت بتقدمه. تعال نشوف إيه التكلفة الحقيقية أو التكلفة للعميل الغير مناسب اللي هو مش بس بيدينا نتائج، قال ده بيضر شغلنا. بيضر شغلنا إزاي؟ بيضر شغلنا عن طريق 4 حاجات، إن هو بياكل وقتنا وطاقتنا، تحضير بقى ومراسلات كتير لأن هو لسه مش فاهم، هو بيستنزف في الوقت وبيحاول إن هو ياخد وقت أكبر وطاقة أكبر، وفي النهاية بياخد من وقت عملائك اللي موجودين معاك حاليًا. تاني حاجة بيجيب نتايج متوسطة، لإن النتايج هتبقى أقل كفاءة، لإن زي ما قُلنا التوقعات مش زي ما إحنا الشغل بتاعنا، لأ هو مشكلته في التوافق مش في المهارة بتاعتنا، يعني إحنا المفروض مهارتنا تقدّم أفضل ما عندها، بس هو عشان توقعاته أكبر بكتير، فبتحصل بهتان للنتيجة وتجيب نتيجة متوسطة تأثّر برضه على اسمنا وسمعتنا. زي ما إحنا عارفين طبعًا بيأذي السمعة، لإن زي ما قُلنا النتايج المتوسطة هتودّيك على ناس أو هييجي يقول لك إن أنت الموضوع ده ما اشتغلش معايا، فبالتالي هتأذي سمعتك. وبياخد مكان عميل كان المفروض يدفع، يعني أنت دلوقتي لمّا بتيجي تاخد أي حد وبتتعامل مع المكالمات كقُمع داخل القُمع المبيعات، أي حد يروح عليها أنت بتدّي مكان عميل مناسب لمكان واحد غير مناسب، فبالتالي أنت مليت خانة كان المفروض واحد هيدفع لك فلوس وجاهز يشتغل معاك وهيجيب لك نتايج كويسة، بس أنت ضيّعته بحتّة إنّك اتعاملت مع واحد غير مناسب ليك، لإنّك بتدخّل أي حد على المكالمة. طيب تالت حاجة إن إحنا لازم نبقى فاهمينها إن التأهيل دايمًا بيحصل قبل المكالمة، أكبر غلطة إن أنت تستخدم المكالمة كفلتر، لأ الصح إنك أنت تعمل التأهيل بتاعك قبل المكالمات، هيدخل لك ناس أقل بس في نفس الوقت جودتهم هتبقى أحسن بكتير. أنت بتعمل إيه عشان تعمل موضوع التأهيل؟ في البداية بتوضّح أنت بتخدم مين، الكلام عن طريق الإعلان، الكلام بيبقى في الVSL، بيبقى في الform اللي بيملاه، الform اللي قبل الحجز، وبعد كده بتوضّح في النهاية إن المكالمة يا جماعة دي عشان نفهم إحنا هينفع نشتغل معاك والّا مش هينفع، لو مش هينفع هنقول لك لأ وهنطلّعك بخريطة طريق واضحة وتمام وسلام عليكم، لكن أنت هتيجي تاخد المكالمة كأن هي فلتر، هتلاقي ناس كتيرة جدًا دخلت هتهلك وقتك وهتضيّع وقتك وتأذي سمعتك، وفي النهاية هتلاقي نفسك بتقول لعملاء غير مناسبين، وفي النهاية هتبقى النتيجة مش واضحة وباهتة، فلازم التأهيل بيحصل قبل المكالمة مش داخل المكالمة. طب إيه هي الأسئلة اللي بتحس فعلًا أو المفروض تسألها عشان تبدأ تحس إن العميل ده مناسب ليك؟ الأسئلة الخاصة بالمشكلة والألم، عشان تبقى فاهم إن المشكلة واضحة والحل عندك واضح، بحيث إن ما يبقاش في توقعات غير واقعية، أنت فاهم مشكلته، عارف هتحلها إزاي، هو يبقى فاهم إيه الحاجات اللي هياخدها منك في البداية. بعد كده الأهداف والنتيجة المرجوة، شكل النجاح خلال 6 ل12 شهر زي ما قُلنا، لازم تكون توقعات واقعية وأهداف طموحة، ليه؟ عشان الواقعية مهمة جدًا إن هاعرف من خلالها إن الراجل ده مناسب ليّا. الميزانية ودي من أهم الحاجات اللي المفروض تسأل عليها، عشان تتأكد إن هو مستعد يستثمر معاك والّا بيأجّل الموضوع، يعني جاهز دلوقتي والّا لسه بيقعد بيأجّل في الموضوع وبينشغل والكلام ده كلّه، لازم تبقى فاهم من النقطة دي هل هتطلع بالمكالمة في جدية في الموضوع والّا ما فيش؟ فمهم موضوع الميزانية والإنفاق الحالي. هتشتغل مع مين؟
ممكن يكون لسه هيتكلم مع البارتنر بتاعه، ممكن يكون لسه هتشتغل مع حد تاني في الماركتينج، فانت مش عارف انت هتشتغل مين، فلازم تبقى فاهم هل انت هتشتغل لوحدك ولا انت مع فريق. الاستعجال والاستعداد ان انت هل انت جاهز تبدأ النهارده، ولا لسه هنستنى خلال اسبوع، ولا لسه الموضوع كبير عليك اصلا. بالتالي الحاجات دي كلها بتأطر او بتعمل فريم ورك كده، اللي هو داخل سأل، انت سألت الأسئلة دي كلها، مفيش حد هيعدي على الأسئلة دي كلها ويتعب نفسه ان هو يفكر ان هو يرد على النوعية دي من الأسئلة، الا اذا كان عنده جدية انه يفهم انت بتقدم ايه، ويبقى على الاقل لو قال لك لا او انشغل دلوقتي او مش جاهز دلوقتي، يبقى ده عميل المفروض ان احنا نحط عليه علامة ان ده كويس. وهنفهم في السلايد اللي جاية موضوع العلامة. احنا دلوقتي عندنا حاجه اسمها اشاره المرور، هي دي اللي انا بقول لك عليها، دي اللي من خلالها بنقيم العملاء. انت دلوقتي عندك 3 تصنيفات: احمر واصفر واخضر. الاحمر كل واحد انت بتصنفه على حسب انت الاسئله اللي احنا سالناها قبل كده. زي ما قلت لك، في ناس اللي هي التوافق بتاعها ضعيف، هتلاقي الميزانيه مش مظبوطه، هتلاقي لسه مش جاهز، لسه ما عندوش اهداف، الكلام ده كله، ده هيبقى غالبا توافق ضعيف. والافضل مش انك انت تعمل مكالمه قصيره، انك انت تبعته على حاجه تاني او اوفر تاني يكون اقل، بحيث ان هو عميل مهتم في النهايه، هو عميل مهتم. الاصفر ده ممكن يكون اللي هو لسه على الباب موارب، مش فاهم هو انت هتعمل ايه، يعني انت هتساعدني فعلا ولا انا يعني مش متأكد، هو لسه الباب موارب. اما الاخضر ده بقى بيبقى افضل حاجة، ده بقى بتديله كل انتباهك، مكالمة ساعة كاملة، تبدأ انك انت تتعرف عليه، وبعد كده تعمل معاه علاقة كويسة، وبعد كده تبدأ تعرض له الاوفر بتاعك. ده بيبقى عشان سمعت انت من الأسئلة ان هو كويس وان هو جاهز ان هو يشتري. فدي حاجات احنا تصنيفات بنعملها كنوع من ان احنا نحافظ على نفسنا من الناس اللي هي بتبقى داخله بس لمجرد تضييع الوقت. اخر نقطه بقى، وهي ان المكالمه الحقيقيه بتبدا ان هي بعد ما التاهيل بقى يشتغل خلاص، وخلاص سالنا الاسئله وعرفنا التصنيف بتاعنا فين، بتتحول بقى من ان انا هقنعه ازاي اللي هو فعلا مناسب ليا ولا لا. انت بقى مجرد ما تخش المكالمه خلاص سالت الاسئله التاهيليه، المفروض ان انت بتسال اسئله بقى عشان تفهم الوضع الحقيقي، انت وضعك ايه دلوقتي، عملت ايه، إيه اللي اشتغل معاك، ايه اللي ما اشتغلش، الكلام ده كله. بعد ما بتسمع منه الريد فلاجز بقى، وتسمع منه الحاجات اللي هي بتبين الانتقائيه وعدم التوافق او عدم التوافق مع الراجل ده، بتبدا انك انت تقول له لا مش هشتغل معاك، او شايفه مناسب تقول له اه هشتغل معاك. ليه لا؟ لان انت هتبقى لما تقول لا هتدي مكان لشخص تاني مناسب. لكن انت لو قلت ايوه لشخص حاسس ان هو مش مناسب، انت بتقول ايوه للشخص الغلط، اللي هيعمل لك مشكله انك مش هتاخد شخص يكون مناسب ليك. فلازم تعمل لنفسك حدود، ويبقى عندك الباور اوف نو، اللي هو تقدر تقول لا على العميل الغير مناسب. اللا برضه تبقى بلطف، يعني احنا بنسميها اللا اللطيفه. ازاي؟ ان انا لو انا يعني قلت له لا على حسب التصنيفات بتاعتي او على حسب انا شايفه فين، ممكن لو هو مثلا تصنيف احمر ان هو مفيش خالص، ابعته الاوفر اقل لان هو مش جاهز اصلا. لو في النص كده اللي هو الباب موارب، ممكن اديه لحد يكون يعني يكون يفيده اكتر مني، يكون الاوفر بتاعه اقل مني مثلا، او ان هو يفيده بطريقه افضل، بحيث ان انا ما اخدهوش برضو كنوع من انواع ان انا هاخد الشخص الغلط. فانا عندي حاجتين، ان انا لازم اقول لا عشان ادي مكان للعميل المناسب، وفي نفس الوقت اقولها بلطف ان انا احوله لمكان تاني عشان احنا ما بنبقاش جاهزين ان احنا نخدمه. في النهاية الفلتر هو نظام، هو سيستم انت بتمشي عليه، مش قمع مبيعات. هو سيستم انت المفروض بتبقى عامله عشان تحافظ على نفسك وتحافظ على وقتك وتحافظ على سمعتك، وتخلي بالك انك تاخد الناس المناسبين. فانت بتحدد التوافق بتاعك. انت دلوقتي خلاص احنا قلنا المكالمة مش في نسبة الاغلاق، ولا في انك انت مش مقنع، المكالمة انك انت تحدد الشخص مناسب ليك ولا لا، وهل عندك الوضوح والشجاعة انك تقول لا وتتصرف بناء على ده، ولا ما عندكش. لان لو ما عندكش الشجاعة زي ما قلنا، هتضر كتير في شغلك، وقتك، تستنزف طاقتك، تستنزف سمعتك، وفي النهاية النتائج هتبقى باهتة وتأثر بعد كده على اسمك. لازم تبني سيستم. السيستم ده بيبقى عبارة عن ان هو العميل بيخش بيشوف الفي اس ال، يبدا ان هو يتسال شويه اسئله. ممكن عن طريق الاسئله دي ان احنا نعمل حاجه اسمها كونديشنال لوجيكس. بتبقى في السيستم بتاعنا ان احنا بنسال اسئله، بنقيم اجاباته على الاسئله، وبعد كده بنوجهه بناء على الاسئله
اللي هو جاوبها أو على الأجوبة اللي هو جاوبها. ليه بقى؟ لإن إحنا دلوقتي عارفين إن هو لمّا يختار الاختيار ده يبقى هو لسه مش جاهز، فأنا ما اضيّعش وقتي مع واحد لسه داخل يتفرّج عليَّ، لسه لأ، هو لازم أبقى عندي system أول ما يخش يجاوب على مجموعة أسئلة، بيبدأ إن هو يتقيّم من خلال الأجوبة دي، وبعد كده يتوجه للحل الأفضل ليه عشان ما اضيّعش وقتي معاه. في النهاية لازم إن أنا يبقى عندي system، لإن كل الخبرا اللي بيبنوا شغل بيبقى scalable مستقر ومستدام، مش فكرة نسبة الإغلاق، هي فكرة إن عنده عميل مناسب ما بيضيّعش وقته، وبيساعده إن هو يشتغل بطاقة أفضل. ده بالنسبة للفلترة، وعرفنا خلاص إن الفلترة أو التأهيل مش بيبقى قمع مبيعات، ده بيبقى نظام، بيبقى فلتر عشان أدخّل الناس المناسبين وأحافظ على وقتي كخبير، وأقدر إن أنا أخدم العملا بتوعي المناسبين بشكل أفضل. إن شاء الله تكونوا استفدتوا، إن شاء الله أشوفكم في فيديو جديد، السلام عليكم ورحمة الله.